منين يلي بحلم فيه؟ شو هو لبنان يلي بحلم فيه؟ لبنان اللي بحلم فيه. لبنان اللي بحلم. شو بدي احلم انا؟ شو بدي احلم لاحلم؟ لبنان اللي انا بحلم فيه انه يرجع شعري مثل ما كان من الاول. لبنان اللي بحلم فيه هو اللي عم يحكوا فيه كل الشباب اللي على الساحات هلا. بحلم بلبنان يكون ما عليه ديون، نفايات مش على الارض. لبنان اخضر، نهر ما بيكون مكبله المجارير ولا مكبله زباله. بلبنان اللي نحن فينا نسترجع المساحات العامه تبعيتنا ونقلبها تتصير مساحات خضراء يقدر العالم يجوا عليها. بلبنان وين نحن عم نصنع لبناني، عم نشتري لبناني، وين كمان بنزرع لبنان. دولة مسؤولين فيها ما بخافوا وعندهم الشجاعة انه يطبقوا القانون. يعني مش مفروض الزواج المدني اللي هو قانوني وصحيح بلبنان يكون معركة. لبنان هول اكثر شيء من الفساد القضاء. نقدر نفوت على مستشفى يقولوا لنا اهلا وسهلا. والله بتموت على المستشفيات كرمال 1000 او 2000 ليرة، غيرهم قالوا لبنان والانتحار مش الحل الوحيد. انه يكون في ضمان للشيخوخة لبعدين سن التقاعد. لبنان وين الجيش ما بيضطر يوقف ضد شعبه. ما أكون منتمي ولا لحزب مشان توصل لي حقوقي، لا لألي ولا لأولادي. وين ما منعيش مع أشباح الحرب. وين بيسمعوا كلمة أختي، أمي، بنتي. بحلم بلبنان إنه يكون إلي قيمة. أنا بحلم آخذ جنسية أمي. جنسيتي كرامتي. يلي واقف على البلكون، يلي واقف على البلكون، كيف بتسكت، كيف بتسكت على اغتصاب، كيف بتسكت؟ مش علي نقدر ننقي الشخص اللي بدنا نكون معه ونحب مين ما بدنا. انت حرة بالشارع. وين ما في رقابة على الفنانين. بلبنان اللي خالي من الظلم. مشان بس نكبر يجينا مستقبلات. شعبه يكون موحد. دولة احترام الآخر. كل حدا يكون عنده حقوقه. لبنان يرجعوا فيه اللبنانية. نقدر نخلي اللبنانية اللي عمروا العالم كله يقدروا يعمروا بلدهم. لأنه هو أحلى بلد وعيدان أحلى بلد. هذا لبنان يلي نحن عم نحلم فيه، لبنان السلام والمحبة. والله بحلم بلبنان الجديد. هو لبنان يلي قادر يخرق هالمسرحية الخرافية. لبنان يكون كبير ومثل قلب شعبه كبير. بحلم بلبنان منه طائفي ومنه عنصري. بحلم يكون في أطفال.